عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا بخير وغادي مزيان في la préparation ديالكم للوطني 2026. اذا حنا مستمرين في حصص الدعم عبر تصحيح الوطنيات السابقه، واليوم غادي نشوف الوطني ديال 2021، la session de rattrapage. So نبداو بالتمرين الاول في language: you should your sister's advice. اذا الكلمة اللي خصنا نردوا لها البال هنا هي advice. واش غادي ندير معاها؟ notice، خاصك تلاحظ النصيحة ديال الاخت ديالك، او لا bring، تحضر، تجيبها، تحضر هذه النصيحه، او لا take، تاخذ بهذه النصيحه. اذا حتى في العربية راه ممكن نقولوا take او اخذ النصيحة من شخص ما. So parfois واخا نكونوا ما عارفينش، غير نخدموا شوية المنطق، نقرا la phrase، نفهمها ونتوكل على الله. I your photo while I was looking at some Facebook profiles. أنا الصورة ديالك بينما كنت يعني أنظر إلى بعض البروفايلات ديال فيسبوك، أو لا شنو profile بالعربية؟ كتبوا ليا. So brought up، turned down، أو لا came across. اذا brought up كتعني جبد واحد الموضوع ولا واحد الفكره، turned down كتعني رفض واحد الحاجه، رفضها، refusé، و came across كتعني تلاقى بالصدفه، يعني تلقى شي حاجة بالصدفة ولا تلاقى مع شي واحد بالصدفه. Donc في هذه الحالة I came across your Facebook or your photo while I was looking at some Facebook profiles. الجملة الثالثه: scientists believe that Earth is getting warmer gas emissions. اذا العلماء يظنون او يعتقدون ان الارض اصبحت اسخن. علاش؟ gas emissions او لا انبعاثات الغازية المضره. اذا as gas emissions، احنا عندنا noun هنايا، لاحظوا معايا، عندنا gas emissions noun phrase، او لا because gas emissions. نتوما كتعرفوا because كتمشي مع subject و verb، او لا due to. اذا هادو كلهم ثلاثة ديال السبب، ولكن due to هي الوحيدة اللي كيجي موراها noun. اذا في هذه الحالة due to gas emissions. So number four: we need to go to a cafe، internet connection is better. خاصنا نمشيو لواحد المقهى اخر، where حيث، اذا المكان، who الشخص الذي فعل شيئا ما الذي، which الجماد. في هذه الحالة هنا كنشوف ان عندي كافيه، واحد المكان. اذا ما يمكنش لي ندير who لان ما عنديش شخص، وما يمكنش لي ندير which لانه ما عنديش موراها واحد يعني soit subject او لا verb. اذا شنو عندي؟ internet connection، عندي noun. اذا هنا cafe is a place، اذا كنستعمل where. اذا خاصنا نمشيو لواحد المقهى اللي فيه، حيث، اذا هذاك المكان فيه connexion احسن، so where. Number or exercise B: give the correct form of the words in brackets. Internet safe has become a priority for all users. يعني الأمن في الإنترنت أو في الفضاء السيبراني أصبح ضرورة أو أصبح شيء priorité، يعني واحد الحاجة اللي عندها priorité، أسبقية بالنسبة لجميع المستخدمين ديال الانترنت. اذا safe عندنا adjective، حنا خصنا نخرجوا منها noun، الاسم. ففي هذه الحالة شنو غادي نديرو؟ برافو. اذا safe الا بغينا نخرجوا منها noun كنديرو safety، okay، safety. اذا هو الامن، الامن الانترنت او الامن الخاص بالانترنت. Why did you conclusion؟ اذا conclusion هنا كيف ما كتعرفوا noun، هذا اسم. Your essay with the idea or with an idea that has nothing to do with the topic. اذا لماذا؟ عندنا you، شنو كيجي موراها؟ عندنا subject، كيجي موراه verb. اذا conclusion، اش bien sûr شفتوه في writing، كتقولوا بانه conclude. لماذا ختمت مقالتك بفكره لا علاقة لها بالموضوع؟ اذا hors sujet. في هذه الحالة conclusion الا بغينا نخرجوا منها ال verb كتعطينا conclude. C: put the verbs in brackets in the correct tense. ضع الازمنة بين قوسين في الزمن الصحيح. Poor Janet، she break her arm when she was skateboarding last week. اذا هنا دائما كنقول لكم الا بغيتو تخدموا على les temps كنشوفوا شي حاجة indicateur عنده علاقة بالوقت. في هذه الحالة عندنا last week، لاحظوا معايا last week. شنو كتعني لنا last week؟ انه l'action وقع وتسالى. اذا شنو غادي ندير انا؟ هاد break كنصرفها في ال past simple، هو الزمن اللي كنديرو فيه واحد l'action اللي وقعت وتسالات. في هذه الحالة poor Janet، she broke. علاش درت broke؟ لانكم نتوما كتعرفوا ان break irregular verb، فاش كتحولوا في ال past simple كيعطينا broke. Although Sumia and Rashid know each other for only one month، اذا بالرغم من ان رشيد وسمية كيعرفوا بعضياتهم غير مده شهر واحد، they are already thinking about getting married. So although Sumia and Rashid know each other for only one، لاحظتوا معايا شنو عندنا؟ For. هاد for كتعطينا المده. اذا بداو كيتعرفوا قبل ولحد الساعة يلاه شهر. Donc شنو غادي نديرو؟ So although Sumia and Rashid have known، هاد الزمن شنو هو؟ Present perfect. اذا present perfect كيهضر لنا على واحد الحاجة اللي وقعت. في الماضي، ولكن مازال مستمرة لدابا في ال present. فهادشي كله كتكونوا ضبطوه في ال tenses باش كتعرفوا ان كتشوف for موراها مده زمنية كدير present perfect. نجيو للتمرين ديال rewriting the sentences as indicated، اللي كتعاودوا فيه كتابه الجمل او la transformation ديال الجمل. "Let's share the photos with the rest of the group," Samira said. هيا او لنشارك، هذا اقتراح، لنشارك الصور مع بقية المجموعه. So une fois كتشوف سميرة suggested، كتشوف هاد suggested كدير موراها، في التصحيح اللي قبل قلت لكم الا شفتو advised دير to plus verb، هنا الا شفتي suggested غدير gerund. So سميرة suggested وغتاخذ ال verb، ال main verb اللي كاين فوق، اللي هو في هذه الحالة share. Suggested sharing the photos with the rest of the group. متفقين معايا؟ ندوزو للجملة الثانية. The students organized the graduation ceremony in the school library. So التلاميذ نظموا، في ال past simple حيت فيها ed، حفلة التخرج في مكتبة المدرسة، المؤسسة ديالهم. إذا the graduation ceremony، هنا شنو غندير؟ هذا passive voice، فكناخذ verb to be. Verb to be في ال past simple اللي هو the graduation ceremony was. ما نديرش were، علاش؟ حيت عندنا غير graduation ceremony وحده، singular. So was، وغادي ندير هذاك الفعل نيت في ال past participle. في هذه الحالة organize كتبقى نفسها لانه irregular verbs ما كيتبدلوش في ال past participle. The graduation ceremony was organized، تقدر دير by the students in the school library، ياك؟ Library, alright. او العكس، تقدر دير the graduation ceremony was organized in the school library by the students. مهم لك الاختيار، المهم هو ال verb تاكد منه انه تصرف بطريقة صحيحه. محسن moved to the city center، نقطة، سالينا الجملة. جملة أخرى: he wanted to be close to his office. بغى يكون قريب للمكتب ديالو، داكشي علاش مشى لل centre-ville. Donc in order to، in order to نتوما كتعرفوها، كدار مع الهدف وكيجي موراها verb في ال infinitive. فشنو غادي نديرو؟ غنديرو هنايا شنو دار؟ So محسن moved to the city center in order to، لكي، او يعني الهدف ديالو، l'objectif ديالو. اذا غناخذ غير ال verb، غنحيد هاد he want to، هذه كتحيد، غادي ندير in order to be close to his office. لاحظوا ما قلتش close، close راه verb يعني تسد شي حاجه، ولكن close adjective، يكون قريب لشي حاجه. اذا ندوزو للتمرين الموالي. دابا وصلنا للتمرين E اللي فيه ال functions. كيف كتعرفوا، functions ساهلين، ربعه ديال النقيطات يعني cadeau. So what do you think of my performance today? شنو كتظن في ال performance ديالي اليوم، يعني الاداء ديالي اليوم؟ Donc une fois كتشوف what do you think, what's your idea about, what's your opinion about، هذا راي، طلب الراي. اذا هذا asking for opinion اللي هو في هذه الحالة C. كنجي لتحت، كنعاود ناكد، ما ديروا السيرفيسان، تجي لتحت عندك جملة واحد غديرها مع C. جوج: It's sunny, why don't we go for a walk? الجو مشمس، كاين الشمس، علاش ما نمشيوش نتمشاو شويه؟ اذا why don't we, let's, I suggest، هادو كلهم ديال الاقتراح، فغنمشي هنايا ل D, making a suggestion، القيام باقتراح، D. رقم 3: I need your phone to make a call. بغيت الهاتف ديالك باش ندير به واحد l'appel. اذا هذا I need your phone، شنو غادي ندير؟ واش asking for advice, responding to request، ولا making a request؟ هذا طلب، ملي كنقول لك بغيت شي حاجة من عندك فهذا طلب، ماشي responding to request، الرد على الطلب، لا، هذا تقديم طلب او لا القيام بالطلب. في هذه الحالة غادي نديرو E. بقات لنا الاخرى: How should I insert a video in my PowerPoint presentation? كيفاش ن insérer واحد la vidéo في ال PowerPoint presentation ديالي؟ Donc هنا شنو كيطلب هذا؟ Asking for advice. How should I، اذا فيها should، should كتدل دائما على انك كتطلب النصيحه. So that's A. متفقين؟ اذا هادو غير قراوهم مزيان، فهمهم بالعربية في دماغك، ترجمهم بالدارجة ماشي مشكل، عادي، وتقدر تشوف la fonction المناسبة لهم من خلال هاد الطابلو. دابا حنا ماشي غير كنجاوبوا على الامتحان، ولكن كنديروا مراجعه في نفس الوقت للمعاني ديال هاد الكلمات باش حتى الا بانوا لك في الامتحان تعرف المعنى ديالهم. What would you say in the following situation? شنو غتقدر تقول في هاد la situation؟ كيعطيك واحد le dialogue وانت خاصك تكملو. You gave your friend your laptop and she he deleted some of your documents by accident. عطيتي اللابتوب ديالك لواحد الصديق وهو par accident، يعني par، يعني ما معناش انه يديرها، غير كانت حادثه، مسح لك شي document اللي مهم او لا supprimé. فانت complain، عطينك شنو غدير. Complain. شنو غدير هنايا؟ غدير واحد l'expression ديال ال complaint، ماشي غتجي تكتب اي جمله، غتكتب ليه مثلا "I am sorry to say this, I am sorry to say this, but I am not مثلا happy with what you did." يعني انا غير سعيد بداكشي اللي درتي، with what you did, alright؟ او تقدر تقول ليه "I don't like the fact that you deleted some of my documents," or "I have a complaint about the documents that you deleted from my laptop." مهم اي expression اللي تقدر تستعمل اللي فيه تقديم الشكايه. Your friend هنا خصك عاطينك بين قوسين انك خصك تعتذر، الصديق غادي يعتذر منك. شنو غادي يقول؟ بكل بساطه "I am so sorry." تقدر تزيد حل الا بغيتي، "I will try to recover them for you, to recover them for you." غادي نحاول نرجعهم ليك هذيك les documents، يدير شي مثلا شي logiciel ويحاول يرجعهم. اذا هنا سالينا الامتحان، بقات لينا غير writing و reading. Bien sûr نتوما في الوطني تسالي language ترجع الفوق وتكمل reading ديالك. اذا الى اللقاء، بارطاجيو الفيديو وتسناو الحصص الماجيه ان شاء الله.